شاء الله يا ربي. المهم البنات اللي طالبين على الجلبات à petit prix راهم دخلوا، وكاينين فيهم حتى les packs بالنسبة للناس اللي كتبغي تقدى بالجمله. donc كاين pack ديال 5 وكاين pack ديال 10. donc voilà، شوفوا لي الموديل تبارك الله كي جا كيحمق. عرفتوا البنات راه la coupe ديالو من هنا مجموع ومن هنا كيجي وسيسع، vraiment جلبه كتحمق. راه فيها اللوينات، هنا غندوز لكم اللوينات ديالها كاملين. وكاينين هذا النهار ان شاء الله باذن الله حتى les jabadeurs deux pièces. المهم انا نصورو معكم. voilà، شوفوا معايا la coupe ديال الكميمات، القب تبارك الله كيجي عريض. voilà le prix ديال هاد الجلابه البنات 300 درهم. وندوزو لثاني لون، شوفوا معايا ال noir ديالها كيطلع. عرفتوا واحد الفصاله فيها كتحمق البنات اللي يديو من هاد الجلابات vraiment غيعجبوهم. شوفوا كتجي من هنا كما قلت لكم قبيلات مجموعة، ومن هنايا كتجي كلوش، واحد la coupe فيها كتحمق. شوفوا les manches ديالها عاوتاني فنين هاد الجلبات و à petit prix، surtout البنات هكذا اللي كيبغيو يديو هكذا وليداتهم المدرسة ولا شي صخيره. المهم زوينين هادو، même تخرجي بهم بصراحة خدمتهم نقية. البنات راهم مخدومين في الكريب، التوب ديالهم زوين، صبني ولبسي مع راسك ما تخافي حتى من حاجة. وخلاص شوفوا معايا الطريزه كتجي عندها هنايا وكتجي في الكتيفات. البنات هادو راهم كاينين بالجملة، طيروا بهم la quantité تبارك الله فيهم، ولكن راه bien sûr اللي سبقات وطلبات la commande ديالها راه هي اللي كنسبقوها. donc voilà les filles، وندوزو لثالث لون. شوفوا معايا هاد اللوين عاوتاني شحال جا مزيون. الطرزه البنات راه مخدومة غير بالصقلي وبال dégradé ديال ال mauve، donc حتى الطريزه جاية بإدبه. donc voilà شوفوا العرض ديال الكميمات، انا حمقتني la coupe ديال هاد الجلابه vraiment طلعت ما شاء الله كتحمق. donc voilà خلاص البنات الجدادات ما كنهضرش مع القدامات، la livraison كاينه داخل وخارج المغرب، فيما بغيتو كنصيفطو لكم. بالنسبة لداخل المغرب ما بين 24 ساعة و 48 ساعة، وبالنسبة لخارج المغرب يومين 3 ايام كتكون عندك la commande ديالك، que ce soit بالجملة ولا ب la pièce. donc voilà les filles، ليا على باش كيطلع ما شاء الله. شوفوا ال combine ديال les couleurs، شوفوا ليا la coupe ديال الكميمات، vraiment جديدة كتحمق. و le prix البنات à 300 درهم. البنات بالنسبة لهاد الخدمة راه نازله على ال crêpe، donc الثوب صبني ولبسي مع راسك، ماشي كريب روزا، كريب ديال هاد la saison هادي، crêpe la qualité ديالو زوينة. voilà وقيس لكم دابا ال rose fuchsia البنات، شوفوا معايا شحال طلعت حتى هي زوينة. خلاص ديما الخدمة كتكون البنات ton sur ton صفيفه كما كتشوفوا العقد في اللون ديال الثوب الجلابه، خلاص ومخدومه بالطرز الرباطي بال dégradé، donc فيها la couleur نيت ديال الجلابه، فيها ال rose bébé وفيها الصقلي. وخلاص راه الطرزه كتعاود حتى في الكتيفات كدور عليهم كاملين. voilà هادو حتى بالنسبة تبارك الله للبنات اللي كيكونوا عامرين، donc هادو ما كيبينوش la taille، donc كيجيو مستورين surtout من هنا كيجيو مجموعين. وخلاص من هنا راه كتجي كلور. شوفوا معايا la coupe الجلابه كي دايرة، ما كتبينش نهائيا الغلط. donc voilà les filles كتجي بحال شي كسيوه، la coupe ديالها من تحت بحال شي كسيوه. البنات هنا لبست لكم الفيلا complet مع ال sac ومع les ballerines. صافي انا لابسه les couleurs اللي داخلين في الجلابه، قلت علاش لا ما نقيسهملكمش معاهم. donc شوفوا معايا دابا هادي واش تعطيوها 300 درهم، يقولوا لي واش هادي جلابه ديال 300 درهم. كتحمق البنات، تويب ديال هاد la saison تلبسي فيها ان شاء الله تيبرد الحال à petit prix. donc voilà هذا هو اخر لون. شوفوا معايا هاد المسكين شحال غزال، انا هاد la couleur اللي كتحمقني كنموت على هاد la couleur، كتجي très chic و classe و مزيونه الصراحة، هاد la couleur كتعجبني. et voilà الكبيدات محبوب الجماهير ها هو رجع. donc هاد les ensembles هادو اللي كيحمقوكم هما رجعوا toujours بنفس الثمن البنات 450 درهم. Donc شوفوا معايا، دخلوا فيهم لوينات جدادين غندوزو معاكم، حتى هما فيهم les packs، اللي بغات pack ديال 5 واللي بغات pack ديال 10. هادو vraiment كيحمقوا. راه حتى هنايا البنات راه كيجي كله مخدوم بالدبانه، هي ما باينش البنات، الدبانه مخدومة من السطوك، خلاص كيجي بهاد الشويشات صراحة عطاو كيزيدو حتى هما. Voilà، هاد الغوج البنات ما كانش في ال collection اللي قبل من هادي واللي قبل منها، donc دخلوا الوانات جدادين. انا غنقيسهم لكم. اللي بغات la pièce البنات 450، وبالنسبة les packs انا غنحطهم لكم هنايا الفوق. اللي بغات شي pack capture d'écran ودوز بالواتساب طير بيهم. هاد الموديل تبارك الله ما كيبقاش. وندوزو كبيدات لثاني لون. شوفوا معايا ال bleu roi، تا هو تبارك الله كان جانا عليه الطلب، donc حتى هو عاودنا وجدنا لكم منه. Voilà، صراحة واعرين، تقدري même تاخديه l'ensemble كامل وت profiter من الكيمونو بوحديتو، تلبسي الكيمونو بوحديتو، كما يمكن لك تلبسي عاوتاني. هذا راه كيجي sans manches بوحديتو في الدار، بحال دابا نهار الجمعة كان الصاد ولا شي حاجة تقدري تلبسيه بوحديتو. و bien sûr كنتي معروضة ولا عندك شي عراضه خفيفة تقدري تلبسي l'ensemble، تلبسيهم بزوج. Donc voilà، toujours le prix à 450 درهم. La livraison كاينه داخل وخارج المغرب، فيما بغيتو كنصيفطو لكم. ايوا هذا ما كان. ناري على اللوينات كنقيس لكم، راه لون غينسيكم في لون. Donc شوفوا معايا عاوتاني هاد ال vert kaki، هذا كان في la collection اللي قبل من هادي، وتبارك الله ما شاء الله جا عليه الطلب، قلنا علاش لا ما نعاودوش. Donc شوفوا معايا، donc كتحمق très chic البنات مع شي pochette noire، يا سلام. Toujours à 450 درهم. Voilà كبيدات. ونختم لكم بهاد la couleur خطيرة وتبارك الله حتى هي جا عليها الطلب بزاف، donc اضطرينا اننا نعاودوها لكم مرة واحدة اخرى. شوفوا معايا le prix 450 درهم البنات، اللي شهوته في ensemble à petit prix. Donc هادو ديالكم وخلاص راه مازال ان شاء الله داخلين. Donc voilà le prix 450 درهم. شوفوا خدمتهم متقونه.